السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا كامل ça va. اليوم يا البنات راني فرحانة خلاص، وصلتني طلبية ولا بالاحر هدية من توابل عنتر. قلت نهز تليفوني ندير لكم فيديو قصير معايا هكا باه نخليكم تشوفوها ونشارككم الفرحة تاعي، en même temps نعرفكم على النكهة الاصلية من قلب الطبيعة. كما راكم تشوفوا معايا ال packaging واو يا البنات، التغليف محكم، الالوان تشهي، كل حاجة مرتبة يعني ما شاء الله بنظام، والذوق اكيد لا يعلى عليه، الريحة تفتح النفس، الجودة ما تتبدلش 100%، الالوان تشهي، والطعم يخلي العائلة كامل تطلبها، وكل يوم توابل طبيعية 100%، والسر في المذاق الاصيل. كما راكم تشوفوا راني فتحت معاكم العلبة باه نكتشفوها مع بعض. والله الريحة سكنت الدار كامل قبل ما نفتح la boîte. ريحة التوابل الأصلية تفتح النفس وتخليك تتحمسي تدخلي الكوزينة تاعك من غير ملل. كل أنواع مكتوب عليها بوضوح، ألوان متناسقة ما شاء الله، تفتح الشهية الله يبارك، باين عليهم طبيعيين 100%، ما فيهمش لا مواد حافظة ولا إضافات، كل شيء طبيعي وخالص. هذه الحاجة اللي نحوسوا عليها مادام تكون أصلية. واكيد فيهم بنت زمان، عندهم بحر توابل يا البنات، عندهم تاع الشوربة، تاع السمك، تاع اللحم، تاع الدجاج، تاع الشاورما، الكزبر، فلفل الكحل، فلفل الاحمر، l'essentiel يا البنات بحر تاع التوابل اللي اي حاجة تحتاجيها راح تلقايها، وراح نشاركها باذن الله تعالى معاكم في الوصفات. بصراحة توابل عنتر حاجة راقية، جوده عالية، خدمة فوق الممتازة. مع توابل عنتر جوده وبنه في كل وصفه، اسم على مسمى.